Juste نحب انت حرقت عندك عام، عام وشهرين، 23/3/2023، 35 ساعة في البحر، ربي يعلم بحالنا صاحبي معك. خويا وصلنا ولاباس خويا. حب كلمة صاحبي تنصح بها الناس اللي في الاولاد اللي محروق قلبهم والناس الكل على الحرقة وعلى الطليان، نحبك تقول لهم توضح لهم الصورة من الاول كيفاش ومن بعد كيفاش باش تولي الدنيا. خويا على الاول هيك 4-5 شهور الاولانيين صاحبي، نص عام الاول ذا وصاحبي يجيك صعيبه، ما تعرف حد صاحبي، ما تكلمش لغة بالباهي، لازمك خويا concentré مع روحك، تمشي طريق الصحيح، هيك الشراب وهيك السطوال وهيك كل شيء صاحبي لوح على شيره، تلاقي كان في روحك صاحبي، دوب ما تعمل اول وريقات صاحبي باش نجم تخدم بيهم، تخدم تركز في خدمتك صاحبي، تعمل وريقاتك خويا، من بعد صاحبي العيشة محلاها على الاخر صاحبي، وراي الطليان صاحبي مازلت فيها الخير صاحبي، وبلاد العز سيب عليكم، لا فرنسا لا المانيا، كل بلاد شر. تقول لهم الخدمة كيفاش الخدمة؟ خدمة خويا تخدم لنا خويا، الله بارك الله وما شاء الله وبرا خويا. قول لهم ناسهم كيفاش؟ خويا العارف اللهم صل على النبي خويا، ما يكلكش حتى ساعة. تخدم حتى درج ما يكلولك صاحبي، يخلصك على اخر فرنك صاحبي، شهريتك اول الشهر تتصب لك، جوك احلى جو، مش هكا كي التوانسة خويا. خويا فدا شنو تبعد على شنو؟ تبعد على الحرام صاحبي، تخدم صحيح. بالحلال تبعد على الحرام خويا. Clima per tutti tunisino صاحبي، جا الصيف صاحبي وحيد كيما هذا شقف صاحبي، قول السلام عليكم ودعوة الميمة وتحرق خويا. هم برشا 250 600 200 هيك البلاد سيء عليها ما عادش تعيش، احرق خويا. هاي ظاهر حتى هي تسمع مني كلمة خويا، احرق. يكذب عليك صاحبي هيك الجماعة هيك اللي ما عادش فيها وسيء عام صاحبي، عام صاحبي تعمل ال max، عام تعمل ال max، ما نحبوش نقولوا صاحبي، ما نحكيو ارقد ساعتين ثلاثة ما يسالش على العينين صاحبي، ما نحبوا نحكيو شيء، اما صاحبي تعمل عويم، تعمل ال max، تقعد 10 سنين في بلادك ما تعملهمش. كلمة الاخر خويا، كلمة per tutti tunisini يا dai، كلمة per tunisini، احرق خويا، الحرقة buonanotte immigrazione صح.